أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. ما شاء الله. أحسنت. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا. الله من العين السوء. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله في علمك. وتلك أحسنت ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. الله أكبر. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله من الجنة. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح